ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تقاتلتي مربات فنقل اير ميديا كم يتحضروا كامبالا يغواندا كابزر كبستدينا عزوز سلام تانا نابق ميبتاح نلوم عربي سلاسا قنبت زولكو بقدام يتحسو مربات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرى تقاتلتي فنقل اير ميديا اب تاريخ تبعتن نفعتن مرحتي ساعتي زرأيو ازوم نفعتن تبعتن مرحتي نهزبو من هاجرو من امم رحن هزبو من هاجرو من امم ازانن زلوهم ترى اقاليلكا زرأي كونن ايرتا هاجرنا حانت كابتن جيغانو بمفراي زلاليا هاجرات اب عالمن اب افريكانيا اب ايرتا هاجرنا زفريو جيغانو زلون زحلفون انت تبتيبنايوم تاريخهم تتحيفون زودا يكونن قلايات قلم سماياتون قصلو ورقت انت زخون تاريخهم تسندون تتحيفون اي متودن كبرى تقاتلتي فنقل اير ميديا حدا كابتوم اقالسي نممتاناتنت موحاس الالاونت امخته هنصتن لمعاتن هنصتن لعل تران ابركتون زنبرو قديم تغرالاي منستر زباوي محدار ولدنكيل ابرها كم زعرفه مراقبيتات وشت هاجر ابز حلفهم معلتات اب زيناتات قليج انن ترتيبن نيرن از جيغنا قديم تغرالاي ابونان ايانان اب ايرتران حزب ايرتران زنبرو صلوا بزخونه يكون قلاتون كغلط زخل ايكونن 64 عامتات كاب ادميو نهزبون هاجرون زوفه جيغنا تغرالايو 64 عامتات كاب ادميخا نهزبخان هاجر كان توفيخا كتسرح مالت ابز عالم ساعه زرق كستاتن كونتاتن يو امخا امتكل كاصنيخا مقصال مالت ابز حج اوان اب عالم والقسبات بربحاتات كابنابن كنا طورن عزبلو ابزلنا اوان كمزيوم عينت جغانون تبعتن مرحتي كاب متكلوم نقز كيبلو كساب علته مسواتن كصن حكت انكلخا ازيوم نعناني ايرتراويان بفلايكا نتي ايرتراوي منسي ولدو حولت صنعاتن تنغرتن كامت كلكا نق زي مبال نيوم وبرات تقاتلتي فنقل اير ميديا نايسو ايانان ابونان قديم تغرالاين منستر زواوي ممحدارن ولدنكيل ابرها ابس نسرعت قبرو زقرب حاطير تاريخي وتو كتسمعن كلخا ازيخايخا تقرم حاطير تاريخي وتو نابخم كبلو نفس وقف ايرتراوي كسمعن كتاتلن زلو اقداسي تحستو زحزليو حاتير زخر هيوت قريم تقرالاي منستر زباوي محدار بتاي ولدنكيل ابرها ابس نسرعت قبر زتنبه زخبركم من زخبركنن لومي حيال فقر حزبن هاجرن برتع بهاجنات صنت كمون امنت توفاينت صنعات اب حزباو علامان حلاقتاتون كبرتات قالت حزب ايرترا كاب زوننو اب حدث ولدتات كاب زسرچو بار ايان زدقوسو بهارات بتوفاينتو بوليتيكاو بسلوتو بقعت مريحنتون تبجاونتون زلله كاب عشل عدميو نعود قالسنا قولو حبركتو زغبره قديم حربنيان ابنتاوي مرحن منستر زباوي محدار اتو ولدنكيل ابرها بلعل كبري نسانا بوتلنا بعسران كلتن مقابيت شحن شاعت 138 كابتا شمون تولدات زفريت سدرابيت اتو ابرها ولدن ميكائيل وزرت عبا قبرون ابس مرازت تولد بلصاي ولد ميكائيل ناي مباتا تمرتو اب بيت تمرت حبرت ماكلاي درجه بيت تمرتي بيت تمرت غرغس كالاي درجه دما اب بيت تمرت سكولا فيتوريو دحر لول مكنن تقاتاتيلو كاب شحن شاعت 157 كساب شحن شاعت 158 اب ماكل مدلاو ممهران تي تي اس تنبيرو بالسيرتيفيكيت دحر ممراوخا كاب شحن شاعت 160 كساب شحن شاعت 164 اب ممهرنا عالم توافيرو اب امبيتو شمان بسلعلاي امبادورن وكن عد تكلزانن سريحو اب قعس اغرون فلوي تقداسنت سلازنبرو كاب شحن شاعت 155 كساب شحن شاعت 164 مس غانتاتات سنحيت لامزا سحرتي فور روبيان ستيلا ايرتران تصاويتو لعل باغ تمرت زنبرو حربنيا ولد ميكائيل كاب شحن شاعت 166 كساب شحن شاعت 167 اب كايرو كاب زركب لعلوا انستيت بوليتيك باركتكتشر نحد عمد تمرتي بعوت زاجمو غن زي
كم كلهم نايت اوان مدرخ منسيات ኣብ ፖለቲካዊ ቃልሲ ንናጽነት ኤርትራ ክሳተፍ ጀሚሩ ካብ 87 ዕድሚ እቲ 64 ኣብ ቃልሲ ሃገራዊ ናጽነትን ህንጸትን ዝሕለፈ ሓርበኛ ወልደንኪኤል ኣብርሃ ንተወፋይነትን ጅግንነትን ኤርትራውያን ተቃለስቲ ብልክዕነት ዝውክል እዩ ሓደ ካብቶም ክሳብ ዕለት ዕረፍቶም ሃንቀውታ ህዝቢ ንምስማር ዘይጻዓድ ሕልናን ንሕን ከይባተኹ ዝተቃለሱ ሓያል ፍቕሪ ህዝብን ሃገርን ዝውንኑ ደቂ ዝሓላል መሬት እዩ ካብ 1961 ክሳብ 1964 ኣብ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ሓረካት ወዲቡ ኣብቲ ኣብ ኣስመራ ዝካየድ ነበረ ምንቅስቃስ ከም መርሓ ጉጅለ ብምዃን ዝፈለሞ ፖለቲካዊ ቃልሲ ክሳብቲ ሜዳኣትዩ ኣብ ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ኤርትራ ዝተጸምበረሉ 1974 ከዓ ኣብ ሱዳንን ግብፅን ቀፂልዎ ካብ 1962 ብጻይ ወልደንኪኤልን ብጾቶን አንጻር መግዛእታዊ ስርዓት ኃይለ ስላሴ ተቃውሞታት ብምስማዕ ንምቅላስ ድሌት ህዝቢ ኤርትራ ናጽነት እዩ ረፈረንደም ህዝቢ ይገበር ሕብረት ምስ ኢትዮጵያ ንቃወም ዝበል ዝርከቦ ጭሩሖታት ብትግርኛን ዓረብኛን እንግሊዝኛን ተቃውሞታት ብምግላጾም ንሰለስተ ኣዋርሕ ኣብ 1963 ድማ ብተመሳሳሊ ን4 ኣዋርሕ ኣብ ካልሸር ተኣሲሩ ኣብዚ ምስ ወፀ ኣብ 1964 ምስ ገለ ብጾቱ ብመምርሒ ሓረካ ናብ ሱዳን ኣምርሒዎ ኣብኡ ንምንቅስቃስ ስምረት ኤርትራውያን ንናጽነት ብምቋም ካብ 1964 ክሳብ 1965 ነቲ ኣብ ሱዳን ዝነበረ ኤርትራዊ ኣብ ምጉስጓስን ምውዳብን ክነጥፍ ድሕሪ ምጽናሕ ብጻይ ወልደንኪኤል ካብ መወዳእታ 1965 ክሳብ 1969 ናብ ግብፂ ብምምራሕ ኣብ ቦምበር ማሕበር ኤርትራውያን ንናጽነት ብምዃን መሪሕዎ ሓርበኛ ወልደንኪኤል ኣብርሃ ካብ 1970 ክሳብ ፈለማ 1974 ኣብ ትሕቲ ጽላል ህዝባዊ ሓይልታት ሓርነት ኤርትራ ናብ ምዕራብ ጀርመን ብምምራሕ ኣባል ላዕለዋይ ኮሚቴ ማሕበር ኤርትራውያን ንናጽነት ኣብ ኤውሮጳ ብምዃን ቃልሱ ቀፂሎ እቲ ማሕበር ኣብ ኤውሮጳ ሓይሉ ምስ ደልደለ ድማ ተልእኾ ዛዚሙ ናብ ሜዳ ኣትዩ ስውእ ወልደንኪኤል ኣብ ኤውሮጳ ኣብ ዝነበረሉ ካብ ወርሒ ነሓሰ 1970 ክሳብ 1973 ኣብ ሙኒክ ኑምበርግ ፔቪያ ቦሎኛን ዝተቐንዐ 4 ጉባኤታት ኤርትራውያን ተማሃሮን ሰራሕተኛታትን ኣብ ምውዳብ ምምራሕን ምእላይን እቲ ውሱን ዝነበረ ምንቅስቃስ ሰፊሑ ህዝባዊ ክውደብን ክነቅሕን ከምኡውን ውዳቤታት ጽልዋ ናይ ትውልዶ ቁኑዕ መስመር ህዝባዊ ሓይልታት ምስፋሕ መሪሕ ተራ ዝነበሮ ብጻዩ ብጻይ ወልደንኪኤል ኣብ ወርሒ ሚያዝያ 1974 ናብ ሜዳ ምስ ወፀ ኣብ ገርገር ኣስመራ ናይ 3 ኣዋርሕ ታዕሊም ድሕሪ ምቕሳም ኣብ ህዝባዊ ምሕዳር ተመዲቦ ካብ 1979 ከዓ ኣብ ክፍሊ ህዝቢ ሓላፍ 06 ከባቢ ኣስመራ ኮይኑ ገልጊሎ ኣብ 1979 ኣብ ዝተቃንዐ መስራቱ ጉባኤ ማሕበር ሰራሕተኛታት ኤርትራ ድማ ኣብ ቦምበር ኮይኑ ተመሪጾ ክሳብ 1987 ከዓ በዚ መዝነት እዚ ኣብ ውሽጢ ሃገርን ወፃእን ሰሪሑ ጎን ጎን እዚ ኣብ ቦምበር ኣዋሃዲት ኮሚቴ ናይተን ዝነበራ ህዝባውያን ማሕበራት ምዃን ኣብ ምሕያል ውዳቤታት ምንቃሕ ዜጋታት ፍሉይ ኣበርክቶ ገይሩ ብድሕሪ እዚ ካብ 1987 ክሳብ 1991 ጸሓፊ ማእከላይ ቤት ጽሕፈት ክፍሊ ህዝባዊ ምሕዳር ካብ ሰነ 1991 ክሳብ ታሕሳስ 1994 ሓላፊ በዓል መዚ ወደባትን መጓዓዝያን ባሕሪ ካብ ጥሪ 1995 ክሳብ ነሓሰ 1997 ኣመሓዳሪ ዞባ ማእከል ካብ መስከረም 1997 ክሳብ ሕዳር 2000 ኣምባሳደር ኤርትራ ኣብ ሃገረ ጀርመን ካብ ታሕሳስ 2000 ክሳብ ለካቲት 2003 ኣመሓዳሪ ዞባ ደቡባዊ ቀይሕ ባሕሪ ካብ መጋቢት 2003 ክሳብ ጉንበት 2014 ሚኒስትሪ መጓዓዝያን መራኸቢታትን ካብ ሰነ 2014 ክሳብ ዕለተ መስዋዕቱ ድማ ሚኒስተር ህዝባዊ ምሕዳር ኮይኑ በኣርኣያነት መሪሑን ኣገልግሎን ብጻይ ወልደንኪኤል ኣብ ምምጻእ ናጽነት ምኽባር ልኣላውነት ህንጸት ሃገርን ዘሕለፎ ልዕሊ 3 ረብዒ ካብ ዕምሩ መደባታ ምውፃእ ምክትታልን ምትግባርን ብፍሉይ ዝለለ ሓርበኛ እዩ ነይሩ ኣብ ቀዳማይን ካልኣይን ውድባዊ ጉባኤታት ኣባል ማእከላይ ሽማግለ ህዝባዊ ግንባር ካብ 1994 ኣብ ዝተቃንዐ ሳልሳይ ውድባዊ ጉባኤ ኣባል ማእከላይ ባይቶን ሃገራዊ ባይቶን ኮይኑ ዝተመርጸ ተጋዳላይ ወልደንኪኤል ኣብርሃ ኣብ ወርሒ ጥቅምቲ 1993 ብስነ ስርዓትን ወግዕን ህዝባዊ ግንባር ሓርነት ኤርትራ ምስ ብፀይቱ ተጋዳሊት ልኡል ሃብተ ቃል ኪዳን ዝኣሰረ በዓል ሓዳርን ኣቦ 3 ውሉዳትን እዩ ኣብ ወርሒ ሕዳር 2007 ኣብ ዝሃቦ ቃል ምሕተት ብጻይ ወልደንኪኤል
أنا أبزباو جنبار مستجمبركي زيادة ماهرة مستمع كل مريات قالسز نبور بتشوت حدك مسل زخالكو كل تنكي أفلالاي زخون تحت هاجراونت وجدكا إيرتراونتن كم نحبر ماكل جيركا خدك على كتك على مخال نايزوز حبال زي زلق عد كسلز نبرة أم نايمور داتا شوت توك بتاعت قايل كبل نكبرتات زباو جمار زد على سول العلامان بورك غلام سنيدو يركب تجارلاي ولدنكي الابرها بلع الفقرتو فاينت ملع عمرو سلهاجرن حزبن تبجيو كجلجل دحر مسناح بزقاتو محمام اوشت هاجر نوتان حكمنا ونابيت كجبرلو دحر مسناح بعسران 4 قنبت كلتا شحن عسران حموشتان تسويو لوم عسران شوعاتن قنبت كلتا شحن عسران حموشتان دما كور بريزيدنت سياسة فوركي لعلوت سب سلطان منجستن جنبارن عزز سراويت مرحة هيمانوت بيتسوون مقالستون باشعة زغطر حزبن أبزت ترخبلو أما كان مقابر حربنياتات أسمرا بخبز ولسنا سرعات حمد أدام نبيسو كم دزبالة كبر بتاي عاب كادرن بلح مرحن عاب النفانو اللو زلنا هموت كم تدرابيت فتوتي مقالستي مسارح تهاجراويان كبير حزن كسم معنا نبريو انتوخنا نبعاتنا حزننا نوشت جيرنا أبزتو هبو عمري سلبان دير اندريمن نزقبرو بار اين زتكاز مويان أبركتون بحابن الناس تنتنا كمون نزتسو العلماء أم عرف نمبتح مبتعنا نحدثنا بسلام عرف بتاينا بلنا نسنا بطلنا منجستي إرتران حزباو جنبار نديمقراسي فتحن بمسواتي قديمن وفوين تغلاساي أبنتاو مرحن منيستر زباو محدار ولدن كيلا برها زتسمعو مرير حزن الناقلتو نملا حزب إرترا كمون نسدرابيتون مقالستون تنعاتي هابكم تنعات هابنا يبلو زل ألماوي كبرن زغرن نسمعتاتنا عوت نحفاش كبرى تغاتاتلتي إذ كان بوبو زتنحكو تاريخي وات نايزي جيجنا أبون مرحن قديم تقرلاي منيستر زباو محدار ولدن كيل أبرهاي نيرو كمزيوم عينت عبيت مرحتي كتكسر انكاللغا أزيو عبكساران حزننيو كمزي كقلت زتنحقن كمزيوم عينت جيجان مرحتي كحالفن كلو نتنساتهم زودقلو إعلامان نتنساتهم 64 عامتات كاب عدمهم قالتي حزب إرترا نمسمارن اتانا حلما إرترا قهادي كتكون نزر أيوو سرحنتو فاينتن بمرأي نحنا كم إرتراوين زيغاتات آسورهم كنكتل عبيتي أبنتاتيوم نسدرابيتون مقالستون نملا حزب إرترا صنعات يهابكم نبل برات غاتاتل تيفنكل اير ميديا نلومي اداليز نبركو اگداسي مدبن تحستون اذا قتكاتاتل وجه صنحكمي زمسل نيرو ابنا يمشت بكال مدبات كساب نراقب سلام وسناي ابزلخمو بروح معالت دقريب فنكل ايري ميديا